سارة كلام فارغ. وانا الولد الصبل جيت لكم تاني. والليله الموضوع حقي يا جماعه موضوع اسري، يعني شنو بيشمل الاب والام والعيال في البيت، خاصه الاسر القاعده برا السودان في البلد دي. احنا زمان في السودان لما كنا عيال اننا كنا عندنا نظام في البيت، ربونا تربيه سودانيه. يعني شنو؟ انت بتاكل فطور مع خوانك في الصينيه سوا، بتتغدى مع خوانك في الصينيه سوا، وبتتعشى مع اخوانك في الصينيه سوا. الفطور كان الساعه 10، والغدا كانت الساعه 12 ونص 4 على حسب الظروف. العشاء كانت الساعه 8 ونص 9 كده. بعض مرات كان جرى كده زمن عالم السينما يوم الخميس ده، كان الناس بيجروها بوش ونيفا. لو ما بتعرفوا النيفا معناها شنو يا جماعه؟ كوارع. ده يوم الخميس عالم السينما. شفت كيف؟ لكن هسه العيال في البلد دي، الاسره السودانيه في البلد دي يا جماعه احنا زغنا. شفت كيف؟ يعني الشافعي يقوم لك الساعه 7 ونص 8 ونص، ده اذا طلع نشيط، ده اذا نام بدري يقوم لك الساعه 8 ونص 9 ونص صباحا. وها كده ولا سوى ريحه خشم الظفر، خش المطبخ طوالي يطوش كانه هو ده في الايجار في البيت ده، وطوالي فاتح لك الثلاجه ودخل الدين ويمرق في عيش ويمرق في زبادي يمرق في ده والحط دوق ودير له شنو بتاع. يا ود الناس، انت دافع قروش في البيت ده، بتمشي تشتري اكل بتجيبه في البيت ده؟ لا. طيب خاش في الثلاجه جنيه ده مالك؟ خاش في الثلاجه بتفتش في الثلاجه كانه قاعد يفتش له في الصندوق بتاع كنز. ليه؟ والامهات والابهات شايفينه يا ولد هاي امشي خش امشي شوف المطبخ، امشي شوف لك حاجه تاكله. لا، يعني باب الثلاجه دي بيتفتح في اليوم الواحد ما لا يقل عن مثلا 25 ولا 35 مره. تفتح الثلاجه بس عاين ثلاجه ساي كده ويقفل الثلاجه ويمشي ياكل على كيفه. اي زمن اللي هو داير ياكل العيال بقى ياكلوا، يمشي يخش هناك في بلاي ستيشن يلعب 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 يلعب. لو خلاص بطنه دي بقى توجعه من الجوع بيجي خاشي لك المطبخ طوالي سريع يفتح لك الثلاجه ويخربش ياكل في ده ويطلع في ده ويلم لك الصحانه جنب ترابيزه وجنب كراسي وبتاع، والجو البيت جوطه وما بيغسل الصحن ولا بينظف ولا بيكنس بالمطبخ ولا بيمسح خالص. والابهات والامهات شايفينه. الحصل شنو يا جماعه؟ الساعه 10 الناس بتاكل سوا، الساعه 3 ونص الناس بتاكل سوا، الساعه 8 ونص ولا 7 ونص ولا 9 ونص بالليل الناس بتتعشى سوا. حسي العيال هنا واحد بياكل اي حاجه، يلا بعد شويه يبدا يفور ويفور ويفور والنفس يبدا ثقيل. مامي I want some snack. مامي I want some snack اللي يسنقك واحد. ها؟ احنا في السودان هناك بناكل بلح، بناكل لالو، بناكل نبق، بناكل قنقليس، دقة دوم. ده كان سناك حقا. لكن هنا البلد دي سناك واحد يقول لك سناك ده 12. شفت السلايس بتاع بيتزا ده سناك بس، ده قبل الغدا لسه، لا ده بس فوق هنا سريع بيبدا بيزوق. يلا الامهات والابهات في البيت يجوتوا يا جماعه قروش ما في، وما بنقدر البادجت بتاع الاكل في البيت وشنو، ولا ملو قريبا 5 عتاوله في البيت معضلين، والكرج دي قدام ورا زي الثلاجه. كل 5 دقائق فاتح لك الثلاجه ده وقافله، فاتحه وقافله. زمان في السودان هناك كان في ثلاجات بيقفلون بتاع كولدير، ده ثلاجات الكولدير بتاع السودان ده كان في ثلاجات بمفاتيح بيقفلون. احنا كانت ثلاجتنا بتقفل بمفتاح، ما بتفتح ساكت مويه، طلع مويه البارد ده ساكت. لو انت داير كانت تفتح الثلاجه تشرب مويه الا باذن. لكن هسه الزول جنا يمشي وخاشت لك ثلاجه عين يمين شمال ويجري لك دو وحاجات بتدفك وسلطات دفقت في جنب الثلاجه وما بتنظفوا ولا اولاد لك. والامهات بس قاعده، والابو جاري شغله جاي وما في نظام في البيت. وحسوا كورونا مع الناس والدنيا في رمضان والناس كلها ما شغاله. يعني شنو ده وقت بتاع بجت، لازم الناس تبدا شنو تاكل باختصار. ماشي، اشرب مويه سخن وابقى ارقد شويه كده شنو يتقل لك بطنك. لكن مش كل شويتين فاتح الثلاجه ماكل لك الحوت دوغ، ماكل لك اسمه شنو السلطات كله قايم بيه. وانت عمره 12 سنه قايم ببطيخه كامله عمره 12 سنه. كان بقى 18 سنه هيقوم بشنو ورق بتاع خروف. وقت ده يا جماعه ده وقت بتاع النظام، ده وقت بتاع احنا لازم في البيت نعمل بادجت. الاشغال مقفله والكورونا حايمه، الاسواق ذاتها بقى بالصف. لو مشيت في السوبر ماركتات الكبار دي، لو مثلا في عدديه معينه انت تكون واقف برا في الشارع لحد ما العدديه تنقص جوا، حتى بعد ذاك يدخلوا مثلا 10 ولا 15.
والناس كلها واقفه الصف، والحكومه قالت بتدفع للناس وقروش، وفي جزء ناس دفعوا لهم بدون مساعدات، وفي جزء ناس ما بدون مساعدات اللي هو 2000 ولا 1000 ونص وبتاع، يخش لك في الاكونت حقك. ده تدفع منه الايجار، تدفع منه البيلات حقك بتاعت التليفونات وبتاع الكهرباء وبتاع التلفزيون وبتاع الانترنت والكلامات ده كله. وفي نفس الوقت لما لك 4 ولا 5 عيال اولاد كبار عتاوله ما شاء الله قاعدين في البيت ياكلوا زي الاشعب الاكل وما بيسمعوا كلام، وانتم امهاتهم ما ابهاتهم ما بتورهم. هنا زمان في السودان ما ربونا كده كل زمان تاكل على كيفك وتفتح وشايل لك صحن تقعد براك، وواحد ماسك له كيس بتاع بطاطس مصقع ده ياكل لك في كيس بتاع بطاطس مصقع لمن يعرك جاري انت 15 ميل انت ولا زاكيك حرامي. ده شنو ده؟ ابهات وامهات عندكم عيال في البيت لازما العيال ياكلوا في زمن معين، ده ذاته الصحي كل 4 ساعات تاكل، وما تاكل عشان من بطنك تندفخ كده كانك انت خلاص هوت. انت بتاكل ما الشبع للحلق ده، تاكل شويه وبعدك تتحرك تكون عندك شويه حركه. هسه الدنيا رمضان الناس بتاكل لهنا وما قدرت تتحرك وما في شغل، خلاص ناس نايمه. العيال يكبروا 18 سنه 19 سنه خلاص الواحد فاير كده، تساله عمرك كم؟ يقول لك انا عمري 15 سنه. 15 سنه يا زول انت عمرك قريبه بشكلك كده زي 35 سنه. من الاكل الما ياهو اكل الما صحي ذاته، اكل بتاع بلده كله مليان دهون، الحيوانات كلهم محقنينهم وكلامات فارغ. الهوت دوغ نسبة املاح فوق للسقف، والعيال كله هوت دوغ، اكل هوت دوغ والبرجر ده حياة كله بتسمن وفوقه زيوت نسبة السمن فوقه كمية. يلا يقوم يجي لك كوليسترول ويقوم يجي لك ما اعرف الضغط والسكر وكلامات الفارغة دي. ربنا يحمينا ويحميكم. فيا جماعة عليكم الله لازم هنا نعمل كنترول لعيالنا في البيت، سبيشلي موضوع الاكل ده، اكل بنظام واكل بوقت عشان انت ذاتك تقدر توفر، وانت ذاتك الاكل ذاته يكون صحي في البيت، ما تملى بس عيش ورز وهوت دوغ وبيتزا اللي بيشتروه من دكان جاهز ما عليك تيجي تدخله في الفرن بس، وما اعرف برجر كده اظن مثلجه جاهز بتيجي من مثلجه وبتاع، ما عليك بس تشيل من الورق وتدخله وخلاص تاكل بو عيال. والبطاطس المصقعه وكلامات ده حاجات ده كله يا جماعه بعدين بيجي بيضر بالعيال، حيضر عيالنا بعدين وحيضرك انت ذاتك لو انت بتاكل. معلش انا لو كترت عليكم كلام لكن ده كلام جد مهم جدا جدا. قال لك العقل السليم في الجسم السليم، انت لو جسمك سليم بتفكر صح، لكن جسمك ما سليم ما بتفكر صح. والعيال ديل يهود المستقبل بتاعنا، لازم ان احنا ناخذ نتيك كير مع عيالنا ديل. اكل صح، نوم صح في زمنه، ما في كسل وناس تشتغل. ماشي يا جماعه؟ رمضان كريم يا جماعه، تصوموا وتفطروا بالسلامه، وخلوا بالكم من عيالكم، وخلوا بالكم من ابهاتنا، وخلوا بالكم من الناس الكبار في السن، وخلوا بالكم من نفسكم. السلام عليكم يا جماعه، نشوفكم يوم الجمعه الجاي. عمل سبسكرايب، عمل لايك، وبرضه شير مع الناس يا جماعه عشان الافكار دي تمشي لقدام. ماشي؟ السلام عليكم.